كم من جاهل آتى ودخل طريقاتي، صار من أهل المعنى ملوك العناية. سوقنا أمر بالله واللي شرى يربح منه، ينوي ويطلب من مولاه، والجود يقلع له غبنه، شفيعنا رسول الله. كم من جاهل آتى ودخل طريقاتي، صار من أهل المعنى ملوك العناية. سوقنا أمر بالله واللي شرى يربح منه، ينوي ويطلب من مولاه.